شي خديتها 12 مليون اخويا سعيد. 12 مليون و60 الف ريال. 12 مليون و60 الف ريال. موديليات داسيد؟ 2022. 2022. 2022 في شهر 5. وين مشى داوالك؟ الدولية 6 في شهر 2 2025. مشاهدي قناة الشعب، قناة شفت، مرحبا بكم في البث المباشر العاجل مباشرة من قلب مدينة المحمدية. صدق أو لا تصدق، سعيد شرا واحد الطوموبيل داسيا موديل 2022، circula بها واحد المدة ديال 6 شهور. سعيد خدام كيترزق الله في زناته، خرج كيلقى طوموبيلتو داوها ليه. كيسول، كيقلب، طوموبيلتي تشفرات، طوموبيلتي تشفراش. ومن الاخر ما تخيلوش شنو وقع لسعيد. سي سعيد، السلام عليكم. السلام ورحمة الله. عاود لي من الاول شنو وقع لك اخويا وكيفاش مشات لك الطوموبيل. غير خوت شوية اخويا سعيد، عافاك. خويا، انا كنت خدام في زناتة. اول حاجة خدام واحد النهار، فجأة تخرج من الخدمة تتلقى الطوموبيل ما كايناش. يعني مشيت عند gendarme، déclarيت بان تشفرات كذا هادي. بقيت نقلبو حتى مشيت ل Vivalise. شي واحد قال لي غتمشي يكون دوا صحاب كريدي. مشيت تنسول، تلقيتها عند Vivalise. من سولتهم قلت لهم اودي الطوموبيل اش شديتو لي؟ قال لك اودي فيها كريدي. قلت لهم اودي انا خارجه لي carte grise، ها carte grise ديالي عندي، كيفاش تدخل فيها كريدي؟ انا ما كنت مهز لا كريدي لا والو، انا مخلصها كاش. قالك لا، انا كان فيها كريدي شحال من déjà هادي. قلت ودي انا خارجه لي carte grise، وانا واخد هذا السيد ما خداش عنده انا سميتها واخدها carte grise. عاوتاني انا مشيت دفعت carte grise. واخا خويا سعيد، حنا ما نهضروش عليك قبل ما يديوها لك هاد الناس هادو. عاود لي كيفاش شريتي هاد الطوموبيل هادو، كيفاش، واش من ال site ولا من افيطو ولا انا من الناس؟ خديتها من ال site ديال الفيسبوك، خديتها من مشيت ولا marketplace كيف ما كنقولوا حنا. مشيت تواصلت مع السيد في التليفون وتخرج عندي. القهوة معروفة هنايا في المحمدية ديال الاخوين، مولا سميتو هشام. خرج عندي، تفاهمت مع الثمن كدا هادي. قلت له ودي ما صافي، عطيته العربون 1000 درهم. قال لي صافي غدا نتكاتبوا. شحال تفاهمتوا في الاول؟ 12 مليون و60 الف ريال. واخا ملي تفاهمتوا في الاول 12 مليون 60 الف، واش قال لك هاد الطوموبيل راه كريدي كيتسالموا لها كريدي ولا ما قال لك لا. والو؟ قال لي ما في، قال لي يعني carte grise هذه ها هي باغية مخلصة ناضي، غتمشي تكاتب. قلت له واش شنو، واش شاري وكالة ولا؟ قال لي لا، ما شاريش وكالة انا. قال لي انا واخا حاط عندي السيد، وغتجي غدا الصباح تجي تكاتب مع سي مولاها direct. قلت له مرحبا، ماشي مشكل. يعني غدا في الصباح جا السيد، يعني جا وصلوا عليا بالطوموبيل، مشينا ديناها جا مولاها نيت؟ ما جاش مولاها، جا واحد اخر. انا فاش جا مولاها، انا كنت نعرف مولاها هو هذاك السيد، انا ما حقاش مولاها ما كنعرفوش. يعني مشى معنا السيد كذا هادي، مشى معايا دوزتوها في la visite؟ دازت؟ دوزناها في la visite. قال لي اش غندير؟ جينا للقهوة عاوتاني الاخوين. قال لي اش غنمشيو للسيبير؟ مشينا دوزناها في ال système، داز في سميتي كذا هادي. السيد قال لي غنمشيو للمقاطعه ديال، قال لي غنبقاو هنا في المحمديه. قال لي تعال نمشيو واحد الدري صاحبي، انا ما كنعرفش في المحمديه. قال لي داني ل 17 ولا ما عرفت، المهم واحد المقاطعة قريبه ل 17. قال لي هذه، قال لي تما كاين الدري صاحبي غندوزو. ديار منصور. ديال المنصور. عرفتها، زيد. قال لي غنمشيو نحطوا عند صاحبي تما كاينات ونجيو فحالنا. لحقنا، يعني فعلا مشات، كان الناس دايرين ال service، مشات تخشى عند صاحبه ولا ما عرفنا هو، حط الوريقات. قال لي جلس تسناني هنا. تسنيت شويه، قال لي تعالى signer. سينيت، خرجنا انا وياه بان السيد خدم عنده الطوموبيل. انا يعني انا كان السيد هذاك هو مول الطوموبيل. يعني فاش داز واحد النهار ولكن المقاطعة اللي مشيت légaliser فيها ما قالوش واش هذا هو مولاها ولا كان بعد الوراق اللي في سميتو الطوموبيل كان بعد لا، ما حاضر؟ كانش، ما كانش. اه، و légalisا؟ légalisé ما كاينش، اما دابا واش légalisé هو ما حاضرش؟ ما حاضرش. دابا المشكلة فاش لا حول ولا قوة الا بالله. هذا السيد اللي غنعرفوا انا بان راه ماشي السيد، حتى مشات لي الطوموبيل. مشات لي الطوموبيل، عيطت لهذا السيد هشام، عيطت له، قلت له دير الله يرحمك الوالدين، الطوموبيل مشات لي كذا هذه. قال لي ما يمكنش كذا هذه. قلت له عيط لي للسيد اللي باع لي. اللي باع الشفايه، شو تشاريش اللي معاه؟ باع الشري معاه. قول له، قال لي مرحبا. منين جيت كذا، قال لي لا، جاب لي واحد اخر. قلت له السيد كيفاش هاد، ما كنعرفوش هاد السيد، شنو هو، فين هو الدري الاخر؟ قال لي لا، هذا هو اللي باش تباع واشترى معاك. قلت له انا اللي légalisé معايا ماشي هو هذا. قال لي لا، هو هذا. بقى هي هذه شويه، الاخر هذاك من قاين، قلت له لا، راه ماشي انت، ماشي انت. صافي زاد بقاش بغى يجاوبني لا السيد. لا الاول لا الثاني. السيد اللي كتب معايا بقاش بغى يجاوبني. وبالنسبة لذاك السمسار، جاوبك ولا لا؟ السمسار كيجاوبني، هشام كيجاوبني. الاخر اللي باعوا légalisé معايا بقاش كيبغى يجاوبني. يعني انا تمشات لي الطوموبيل عاد عرفوا بانه هو السيد اللي انا ماشي مول الطوموبيل. ولكن اسمح لي، انت ملي شفتي ان واحد ما حاضرش légalisé، ما شكيتيش فيه اخويا الحبيب؟ دابا انا كان بحال انا كنبيع ونتشارى مع مول الطوموبيل، انا ما كنبقاش نعرف هو مول الطوموبيل ولا ماشي مول الطوموبيل. السيد السمسار قال لي غدا الصباح غنجيب معايا مول الطوموبيل légaliser. يعني دابا تيسحب لك هذاك اللي légalisé راه هو مول هو مول الطوموبيل؟ الطوموبيل. انا ما نعرفو ماشي فهم الطوموبيل حتى مشات لي الطوموبيل. ملي مشات لي الطوموبيل عيطت للسمسار، قلت له عيط لي للسيد الاخر مول الطوموبيل يجي يشوف معايا هذا الحل هذا، السيد راه عنده شي كريدي ولا عنده شي مشكل. من جا جاب لي واحد اخر. ولكن الواحد ملي جاش قال لك؟ قال لي ما بقى ساكت. قلت له شنو انت، شنو؟ قلت له انت ما اصلا ما جلستي معايا، انت ما كنعرفكش كاع، انت شكون انت؟ بقى ساكت. قال لي ودابا شنو اللي وقع وقع وكذا وهذه. قال لي بغيتي تمشي تدعيني سير دعيني، ولا شو انا سير القانون، انا ما سير القانون، انا ما شغلي فيه. الاخر ما بقاش بغى يجاوبني هذاك السيد اللي كتب معايا وهذاك الشيء. ولكن دابا راه اللي مبغاش تفهم هي هو ان la carte grise عندك ديال الطوموبيل في سميتك. هي ال carte grise هي عندي. الطوموبيل تحجزات. الطوموبيل تحزات والسيد عنده الطوموبيل. والله جاي فهادشي كامل ما فهمتش انا. دابا هذا هو الامر اللي السيد ديال مارسا داز البيع والشراء، داز كلشي. مشيت ديت دفعت. فاليدات ال site. فاليدات و carte grise خرجت لي في سميتي راه 7 شهور، هي عندي دابا carte grise في سميتي انا. مشيت قطعت بها l'assurance، قطعت بها la visite، قطعت داك الشيء كامل عندي انا. وفي الاخر كي جاو داوها ليا ما عرفتش انا شنو السبب. واخا دويتي مع داك السيد رجع لك فلوسك اللي رجعت لي، قال لي سير، ما رجعش لي فلوس. قال لي انا شوف قانون تبعهم هما ولا تبع شوف واش. كيفاش تبعهم هما؟ قول لي راه طوموبيل. انا بايع لك قانوني، انا ما تقولش لي انا نصبتي عليا ولا. ومشيت درت شكاية بهذاك السيد اللي سمسار اللي كتب معايا وكل شيء. ولا عندك الاسماء؟ كمل لي يا اخي. وهذاك السيد هشام وكان واحد. لا ما تجبدش السميات، كتبقى تجبد لي السميات كيبقى حق مشروط من حق الجميع. كمل لي يا خويا العزيز. وصافي مشيت ديكلاريت بهم عند البوليس كذا، درت بهم شكايه، وراه عند الشكاية عند امن دابا. ودابا من شهر 5 مازال ما عيطوا لينا. قلت يعني امور الطوموبيل لا هو اللي كيتسالوا الكريدي، حاولت انك تواصل معاه؟ لا، مع في هذاك فاش مشيت نسول على مول الاول، مول الكريدي في الطوموبيل، لقيتو انه مشدود في الحبس. علاش مشدود تا هو؟ يعني ما عرفتش انا شنو المشكل اللي عنده. مشيت حتى عند المحامي ديال في فاليز، مشيت عنده قلت له السيد كذا، قال لك هذا السيد راه مشدود عنده 5 سنوات ولا شحال عنده. شنو هي التهمه؟ ما قالش لك التهمة اللي ما قالوش عنده؟ لي التهمه، حقاش ما يمكنش ليا يعطيك التهمه. ولكن دابا السيد انا ما فهمت، دابا انت باغي تشري بغا ترزق، شاري طوموبيل ترزق بها الله، كي جات السيد؟ انا مع الطوموبيل شاري قانونيه، ماشي شاري شي حاجة، ولكن انا وراه خارج من سميتي ما تعكساش لي شي حاجة انا، لا في la NARSA لا في اي حاجه. يعني انت خديتي طوموبيل deuxième main كيف ما كنقولوا. deuxième، خارجه واحد double vie ولي واحد مول location باعها للسيد اللي باع لي انا. واخا دابا داو لك الطوموبيل اللي داو لك رزقك اخويا 12 مليون كانوا كيشوفوك، شنو هي رسالتك للناس المسؤولين اخويا سعيد؟ واش نقول لك، هاد الناس الله ياخذ فيهم الحق. اول حاجة هاد الناس اللي داو لي رزقي الله ياخذ فيهم الحق، والله يدير شي تاويل ديال الخير هما ما 12 مليون ماشي سهله. 12 مليون. هادشي علاش الاخوان ديما كنقولوا لكم ما تيقوش في السمساره. الاخوان راه السمسار كيزين لك الحاجه، كيقول لك هذه طوموبيل مليحه، طوموبيل مزيانه، طوموبيل غتعجبك، طوموبيل هذه باغي لك 1000 درهم ديالها ولا 500 درهم، وما يطلعش في المشكل ما عقلش عليك. ما عقلش عليا وقال لك سير القانون. راه قال لي بعد الاسبوع قال لي قال لي بغيتي قال لي شوف بغيتو نجمعوك شي بركه. قلت له شحال تقريبا؟ قال لي انا نعاونك. ودابا اخويا سعيد الناس في les commentaires كلهم قال لك الا كانت الكتابة صحيحه راه ما عندوش حق يديوها لك. ها هي كتابها carte grise، عندي كتاب carte grise هي. شوفوا ال carte grise اخويا سعيد، راه عقلي حبس الاخوان، راه carte grise نوريها لكم من بعيد باش نتفاداو. ها هي هاي ما carte grise ديالها الاخوان. ما فيها لا خارجه. يعني عادي. نشوف carte grise، ها هي ال carte grise الاخوان، تم التحويل ديالها في 13/5/2024. يعني انت شريتيها في 13/5/2024. نهار هذاك النهار والنهار 6 في شهر 2 دوالي 2025. فرا لا حول ولا قوة الا بالله. خويا سعيد الله يعوضك خير ان شاء الله. فكنتمنى انكم تبارطاجيو هذا ال live. با سعيد، النميره ديالك راه كان شي واحد في الاستطاعة انه يعاونك في شي معلومه، يبغي يفيدك في شي حاجة اخويا. الا بغاو الا بغيتي تحط نمرتك، ما بغيتيش بلاش. قول لي يا اخويا بلاش. الاخوان كنتمنى كلشي انه يبارطاجي هذا ال live. 06 68 68 91 91 39 39 31. 31. فهذه النمرة ديال سعيد، كنتمنى انكم تواصلوا معاه مشاهدينا الكرام. الوالدين الا ولا مشاهد شي معلومة يا غير فيدوه باش عرفت هو شنو يدير. مشاهدينا الكرام، الى ولا مشاهدي قناة الشعب، قناة شوف تيفي، نكتفيو بهذا القدر على امل نلقاكم بعد قليل اخر. وكنتمنى انكم تبارطاجيو هذا ال live باش ان كلشي ما يتقولوش بحال سعيد. وكنقولوا وكنعاودها، ما نتيقوش في السمساره مشاهدينا الكرام، راه كيبغيو غير حاجتهم. الى ولا مشاهدي قناة الشعب، قناة شوف تيفي، نكتفيو بهذا القدر، شكرا والى اللقاء.